اسمي حسين حسن من مدرسة أمادي إشقي كوران. هاي السنة بالسادس، حصلت درجة 98. ايوه، اريد اشكر يعني ابويا وامي، وهم يعني اخويا واختي اللي ساعدوني بهاي الظروف واهلوني على مود اجيب خوش درجة، عم ابقى اقرا زين. واريد هم اشكر يعني المدرسة والاساتذة مالتنا، يعني ساعدونا على مود نقرا وطونا المواد على مود نعرف شنو الاسئلة وشنو حيجي بالامتحان مثلا، وهم سوونا البروجرامات اليومية، وهم امتحانات اضافية، سوونا امتحانات يعني اسبوعية على مود مثل يراونا من اسئلة الامتحان اللي يعني كلش ساعدتنا على مود نجيب خوش درجة بالوزاري. واهم شيء رسالتي للطلاب مال صف ال 12 انه باليومي يكون دائما يقرون ويمارسون ويا الدروس، لان اهم شيء انه واحد ما يخليها كلها تتراكم بالاخير. يعني كلش مهم بالايام واحد يسوي درس درس على مود من يجي وقت المراجعه يكون متحضر ويكون الموضوع سهل عليه. واتمنى لكم النجاح والتوفيق.